تبدأ الحلقة والعائلة كلها مجتمعة، يتحدثون بحماس عن العقيقة، وقد اشتروا الملابس والفساتين التي سيرتدونها في الاحتفال. تسود أجواء من الفرح والبهجة بين الجميع. تخرج إيمان قليلا لتتنفس بعض الهواء، فيلحق بها محسن ويشكرها بصدق على وقوفها بجانبهم ومساعدتها في حل المشكلة الأخيرة. لا يكتفي بالشكر فقط، بل يساهم أيضا بمبلغ من المال للمساعدة في تكاليف العقيقة، ويطلب منها أن تقبله دعما منه ومشاركة في الفرحة. في تلك اللحظة تتلقى إيمان مكالمة من صديقتها تخبرها بقلق أن المكان الذي كان من المفترض حجزه للاحتفال أصبح محجوزا، وأنها لا تعرف كيف تتصرف. تقترح إيمان أن تتحدث مرة أخرى مع ابن عمها لمحاولة حل الأمر، لكن صديقتها ترفض وتؤكد أنها ستحاول البحث عن مكان آخر. تجلس إيمان حائرة، تفكر في حل سريع، ثم تفتح حاسوبها المحمول وتنشر منشورا تطلب فيه مكانا مناسبا لإقامة الاحتفال، على أن يكون متاحا في يوم المناسبة. تمسك رأسها بيديها وهي غارقة في التفكير، لا تعرف ماذا تفعل. في الوقت نفسه كان زين جالسا مع والدته في المطبخ، يفتح حاسوبه وينشر منشورا للاحتفال بذكرى زواج والديه وكتبه، وكأن والده هو من نشره، وأضاف إليه بعض الكلمات الشعرية. تبدأ والدته في توبيخه بسبب ما فعل، لكنه يخبرها أن خالته شهلة رأت المنشور وأعجبها كثيرا وفرحت به. ثم يخبرها أن خالته اتصلت به، لكنها لم ترغب في الحديث، فقال لها إنه سيجعل والدته تتحدث معها عندما تكون متفرغة. بعد قليل يرى زين منشور إيمان، فيتغير تعبيره ويقرر الاتصال بها فورا. تستغرب والدته من مغادرته المفاجئة وتركه لها دون تفسير. يتحدث زين مع إيمان ويخبرها أنه رأى منشورها، وأن لديه مكانا مناسبا يمكنها حجزه لإقامة العقيقة. تشكره إيمان بلطف وتخبره أنها تستطيع البحث بنفسها، لكنه يصر قائلا إن المكان جاهز وهي ستستفيد، وصديقه صاحب المكان سيستفيد أيضا. بعد تردد توافق إيمان ويتفقان على أن يلتقيا في اليوم التالي لرؤية المكان. في اليوم التالي تذهب إيمان معه ويعجبها المكان كثيرا، فتقوم بحجزه ودفع العربون. بعد الانتهاء يعرض زين أن يوصلها، لكنها ترفض بأدب، موضحة أنها غير معتادة على الذهاب أو السفر مع شخص غريب. فيحترم قرارها ويقترح أن يطلب لها سيارة حتى يطمئن على وصولها بأمان. تصل السيارة ويودعها زين، محذرا إياها من أن الأمطار ستبدأ قريبا. بالفعل تهطل الأمطار بغزارة شديدة، وتجلس إيمان داخل السيارة تفكر في زين وكلماته. تتصل بوالدها لتطمئنه بأنها في طريقها إلى المنزل، وتخبره بمشكلة المكان وكيف تمكنت من حجز مكان آخر. يعاتبها والدها بلطف لأنه كان يفضل أن تخبره بالمشكلة ليحلاها سويا، فتخبره أنها ستصل قريبا. أثناء الطريق تلاحظ إيمان نظرات السائق المتكررة لها من خلال المرآة، ما يجعلها تشعر بالانزعاج والتوتر. في الوقت نفسه تتصل والدة زين به وتسأله إن كان سيعود لتناول العشاء، خاصة مع سوء الأحوال الجوية. يخبرها أنه في طريقه إلى المنزل، لكنه في الحقيقة كان يتابع موقع إيمان عبر تطبيق الGPS ليطمئن على وصولها بأمان. تنتبه إيمان فجأة إلى أن السائق انحرف عن الطريق الرئيسي ودخل شارعا جانبيا مظلما. يتسارع نبض قلبها، وتبدأ بالصراخ عليه طالبة منه العودة فورا إلى الطريق الأساسي، مؤكدة أنها لا تريد أي طرق أخرى. في تلك الأثناء كان والدها السيد عالم يؤدي صلاته، فتدخل عليه أخته بقلق وتخبره أن هاتف إيمان غير متاح، وأنها تشعر بشيء غير مطمئن. يحاول تهدئتها ويقول إن هاتفها كان على وشك نفاذ الشحن، لكن القلق يتسلل إلى قلبه رغم محاولاته إخفاءه. يستمر الجدال بين إيمان والسائق الذي يبرر تصرفه بأنه يحاول تفادي الازدحام. في نفس اللحظة يرسل زين رسالة يسألها فيها إن كانت وصلت بسلام، فترد عليه بسرعة: السائق مش مطمن وسلوكه مريب جدا، أنا خايفة. تصل الرسالة إلى زين كالصاعقة، فيستدير بسيارته فورا ويقود بأقصى سرعة نحو موقعها. وفي الوقت نفسه يصل سالار إلى منزل السيد عالم ويسأله بقلق بعد أن أخبره نادر أنهم لا يستطيعون التواصل مع إيمان. يخبره الأب أنها أرسلت عنوانها لزين، فيقرر سالار دون تردد أن يذهب بنفسه للاطمئنان عليها، وينطلق مسرعا. داخل السيارة وبعد جدال طويل يعيد السائق السيارة إلى الطريق الرئيسي، ثم يتوقف فجأة ويقول ببرود: أهو رجعتك للطريق اللي كنت عايزاه؟ اتفضلي انزلي وخدي عربية تانية. ويتركها تحت المطر الغزير في منتصف الطريق ويرحل. تقف إيمان وحدها خائفة ومتوترة،
تحاول إيقاف أي سيارة تمر، بينما الأمطار تزداد قوة والشارع شبه خال. في تلك اللحظة يلمحها سالار من بعيد فيوقف سيارته وينزل مسرعا نحوها، لكنه يفاجأ بوصول زين في نفس الوقت. وما إن ترى إيمان زين حتى تركض نحوه غريزيا وتلقي بنفسها بين ذراعيه من شدة خوفها. يبقى زين ثابتا ومحترما لا يتجاوز حدوده، لكنه يحاول تهدئتها بكلمات مطمئنة. يقف سالار بعيدا يشاهد المشهد بصمت، يشعر بانقباض في قلبه وحزن عميق يتملكه. يدرك جيدا أن هذا هو الشاب الذي تقدم لخطبتها، ويبدو أن علاقتهما أقوى مما كان يتخيل. يتصل به أخوه غاضبا، يسأله كيف يأخذ السيارة دون إذن ويطالبه بالعودة فورا. أما زين فيقترح على إيمان أن تذهب إلى منزلهم القريب بدلا من بقائها في الشارع تحت المطر. يتواصلان مع والدها ويطمئنانه ويعدانه بأنهما سيحضرانها إلى المنزل فور هدوء الأمطار. تصل إيمان إلى منزل زين فتستقبلها والدته بانو بحفاوة، وتأخذها إلى غرفة لتبدل ملابسها المبللة وتعطيها فستانا أنيقا من ملابسها. يبدل زين ملابسه أيضا، ثم يتجه إلى المطبخ ليحضر شيئا دافئا ويعد الشاي. تمر إيمان على غرفة بانو فتراها تصلي بخشوع، فتشعر براحة عجيبة تجاهها ويزداد احترامها لها. تنزل إلى المطبخ فتجد زين مشغولا بتحضير الطعام. تعرض مساعدته، لكنه يبتسم ويقول إنهم لا يسمحون للضيوف بالعمل. تصر بلطف فيعطيها بعض الأطباق لتضعها على المائدة. تعتذر له إيمان عن جدالها السابق وتعترف بأنه ربما كان عليها أن تسمح له بإيصالها. يبتسم زين ويخبرها أنه لم يغضب منها أبدا، بل على العكس هو فخور بها لأنها قوية حذرة وتعرف كيف تدافع عن نفسها. تنظر إيمان إلى زين بعينين ممتنتين وتقول له بهدوء: أنا عندي مبادئ بمشي عليها، ويمكن ده اللي خلاني أتصرف بالطريقة دي. ثم تعتذر له مرة أخرى وتضيف بصوت مؤثر: أنت ما أنقذتنيش أنا بس، أنت أنقذت عيلتي كلها. أنا كنت خايفة، وكل اللي كان في بالي بابا، لو حصل لي حاجة كان ممكن يعمل إيه؟ يهز زين رأسه مبتسما ويقول لها إنه لم يفعل شيئا يذكر، بل يعتبر ما قام به واجبا طبيعيا. ثم يؤكد لها أنه فخور بها وبتمسكها بمبادئها مهما كانت الظروف. تسعد إيمان بكلماته، ويظهر ذلك في نظرتها وابتسامتها الخجولة. يمزح معها قائلا: بس لو ماما نزلت ولقيتنا واقفين سوا في المطبخ كده هتزعقلي جامد. فتضحك الأجواء قليلا بعد التوتر الذي عاشته. في مشهد آخر تعود العائلة إلى المنزل ويبدأون في استعراض الملابس التي اشتروها للعقيقة وسط أجواء عائلية مختلطة بين الفرح والجدل. تساءل والدة محسن عن ملابس الطفل ثم تتحدث عن اسمه، وعندما تعرف أن إيمان هي من اقترحت الاسم تستاء قليلا وتقول بانفعال: يعني مش من حقي أنا أسمي؟ ده أول حفيد ليا، ولولا دعائي كان زمانهم كلهم بنات. كلماتها كانت مليئة بالمبالغة والخرافات، لكنها تصر عليها بثقة غريبة. يحاول محسن تهدئة الأجواء، لكن التوتر يزداد عندما تلمح جميلة إلى ماضي سايرة وتذكر أنها كانت مطلقة. يرد محسن بحزم مدافعا عنها: هي مضت على ورقة بس، ما كانتش عايشة حياة حقيقية، هو اللي سافر وطلقها، وده ذنبه هو مش ذنبها. تطلب جميلة منهم عدم فتح هذا الموضوع مجددا حتى لا تتوتر الأجواء، لكن بعض أفراد العائلة يتهامسون ويصفون محسن بأنه خاضع لزوجته ولا يرفض لها طلبا. على الجانب الآخر تجلس بانو مع إيمان في أجواء أكثر هدوءا، وتخبرها أن زين يعد النودلز بطريقة مميزة جدا. تندهش إيمان قائلة إنها لم تكن تعرف أنه يجيد الطهي. تبتسم بانو وتقول: وهو مسافر اتعلم حاجات كتير. فتعلق إيمان بخفة دم: يبقى لازم كل الرجالة يسافروا سنة برا عشان يتعلموا يعتمدوا على نفسهم. وتضحكان سويا. بعد قليل يعود زين إلى المنزل فيجد والدته قد سبقته. يستقبلها بحب ويقبل يدها، لكنه لا يخبرها أن إيمان كانت موجودة. تدخل بانو إلى الداخل فتتفاجأ بوجود إيمان أمامها. تقول إيمان بأدب: السلام عليكم، لكن بانو لا ترد وكأنها لم تسمعها. يتدخل زين قائلا: يا ماما، إيمان بتسلم عليكي. فترد ببرود واضح ومن غير نفس، ثم تنصرف إلى غرفتها. يشعر زين بالحرج فيلحق بها ليعرف سبب تصرفها المفاجئ. وفي مشهد موازن يصل سالار إلى منزله ليجد أخاه في انتظاره غاضبا. يوبخه بشدة لأنه أخذ السيارة دون إذن، ويقول له بسخرية جارحة: أنت أصلا ما تقدرش تدفع ثمن مفاتيحها. ثم يدفعه إلى الخارج بقسوة
ويتركه واقفاً وحده مثقلاً بالإهانة والحزن. فاستعدوا يا أصدقائي، القادم هيكون ناري، ولا تنسوا دعمنا. اضغطوا لايك واشتركوا في القناة علشان ما يفوتكم أي جديد من مسلسل الإنكار.